d'apprentissage, on a des difficultés d'apprentissage au niveau d'ordre phonétique. يعني لا فونيتيك يعني كتعلق بالنطق ديال الاصوات. difficulté d'ordre syntaxique هي دي difficulté اللي عندها علاقه بلا ستركتور. عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اصدقائي في فيديو جديد ان شاء الله تعالى. في هذا الفيديو غادي نشتغلوا على السؤال رقم 2، ولكن قبل ذلك اصدقائي بغيت نعتذر منكم مجددا على الغيبه. فالغيبه ما كتكونش من الاراده ديالي طبعا، كتكون مجموعه من الظروف ومجموعه يعني من العوائق اللي ما كتخلينيش انني ندير لكم فيديو. واي فرصه تحت لي انني ندير لكم فيديو راه كنستغلها وكنخدم على الفيديو، لانه كما تعلمون انا ايضا يعني مبتدئه، فقط كنحاول انني نفيدكم بالمسائل اللي كنعرف، كنحاول انني نقدم لكم المساعده ونعاون. اذا قبل ما تفرجوا في هذا الفيديو هذه، هزوا ورقه وهزوا ستيلو وحطوها حداكم، واي حاجه فهمتيها نوطيها عندك وكتبها وخليها عندك. وهاد المساله بقات تخدموا بها سواء معايا او لا مع شي قناه اخرى. دائما حاولوا انكم اي حاجه استفدتوها كتبوها باش تبقاو دائما عاقلين عليها. ومثلا لا قدر الله واحد النهار بغيتو تطلعوا عليها ولا ما غاديش يعني تعاود تبقى تفرج في لا فيديو من الاول، وهذا غتمشي لهداك المذكره ديالك او داك الدفتر اللي كتنوطوا فيه المسائل، غادي تجبرها وغادي تراجعها يعني بكل سهوله. اذا اصدقائي كما شفتوا في الحصه السابقه اشتغلنا على لي زوبجيكتيف d'apprentissage, le matériel didactique et les questions ou les consignes pour amener l'élève à émettre des hypothèses، يعني يقوم بتوقع فرضيات حول مضمون النص، تحقق من الفرضيات ويتفاعل مع النص. اذا لي كونسيني هما التعليمات، لي زوبجيكتيف d'apprentissage هما اهداف التعلم، لو ماتيريال ديداكتيك هما الوسائل التعليميه المستعمله. هذا كما شفتوا في الحصه السابقه هضرنا على لي زوبجيكتيف d'apprentissage وعطيتكم دو زوبجيكتيف صالحين انكم تخدموا فيهم في اي تك. هادو دائما كتلقاوهم، لذلك عقلوا عليهم مزيان. تفرج في الفيديو يمشي تفرج فيها، غادي نحطها لكم في صندوق الوصف، سيروا تفرجوا فيها راه غتستافدوا بزاف. دو لا جيستيون دو سيت اكتيفيتي، يعني اثناء التدبير ديال هاد الحصه هذه ديال هاد الاكتيفيتي هذا، vous constatez que certains élèves éprouvent des difficultés à comprendre le texte. يعني المتعلمين يعني اعترضتهم مشاكل في فهم النص، يعني في comprendre le texte. Première question, identifiez deux difficultés d'ordre lexical et deux autres de type syntaxique. Donc في هاد الحصه هذه ولا في هاد لا فيديو غادي نتعرفوا على لي ديفيكولتي دابرونتيساج اللي عندنا في لا لونغ فرونسيز. يعني كما كتلاحظوا هنا عطاوكم ديفيكولتي يعني دوردر ليكسيكال و ديفيكولتي دوردر سانت ديالنا اللي هو لي ديفيكولتي دابرونتيساج. عندنا دي ديفيكولتي دوردر فونيتيك، يعني صعوبات متعلقه بالنطق. هذه صعوبات عندها علاقه بالنطق. المتعلم يجد صعوبات في نطق لي فويال ولي فويال هما ا يو اي مع اي اكسيتيرا. دونك المتعلم يجد صعوبه في نطق هذه يعني الاصوات، par exemple pas de différenciation entre et اذا لاحظتوا هادو كاملين عندهم نفس النطق، والمتعلم يجد صعوبه في نطق ديال هاد الاصوات هادو. اذا بوغ هاد لا ديفيكولتي هادي utilisation de la gestuelle pour et faire entendre les sons graves et aigus. par exemple باش المتعلم انه يقدر يميز ما بين aigu on va faire des gestes يعني واحد des gestes يعني نشخص كيفية نطق كل من هاد الأصوات هذه. ولا par exemple observation de la graphie pour fixer la différence، يعني نطلبوا من المتعلم أنه يobserver لنا الجرافي يعني الشكل ديال الصوت باش أنه يتمكن أنه يديفيرونسيي entre هاد
اي مع اي، يعني في لا برونونسياسيون، يعني توجور اون في لا فونيتيك. صعوبات او نيفو ديال لي كونسون، بي مع ار مع جي مع دبليو. لا ديفيكولتي كو تروف ليليف صعوبه في لا برونونسياسيون ديال بعض لي كونسون، باغ اكزومبل ار مع كيو مع دبليو مع جي. دونك pour remédier يعني هاد la difficulté هادي، la technique gestuelle pour amener l'apprenant à identifier comment on prononce le phonème. Pour remédier à la difficulté هادي، on va utiliser la technique gestuelle pour amener l'élève ou l'apprenant à identifier comment on prononce la technique gestuelle، يعني التشخيص ديال comment on prononce هاد الفونيم. لي بروبليم دوردر مورفولوجيك، يعني يجد صعوبات على مستوى لا مورفولوجي، يعني البنية. لارتيكل لي زارتيكل هذا سي ان بروبليم دوردر مورفولوجيك. باغ اكزومبل l'obligation sur les verbes. Par exemple, المتعلم parfois ne pas utiliser le verbe. Il y a aussi des problèmes d'ordre morphologique au niveau de l'adjectif. L'accord et la place de l'adjectif posent des problèmes. يعني المتعلم كيوجد صعوبة في l'adjectif، أنه l'accord مثلا بعض المرات كنهضروا على الفيمينا، كيكون عندنا واحد لو نون فيمينا كنبغيو نديرو مع واحد لادجيكتيف، المتعلم ما كيميزش ان لادجيكتيف ساكورد ان جونغ اي ان نومبر افيك لو نون. هذه المتعلم ما كيعرفهاش وكيرتكب لنا دي زيرور وكيرتكب دي لوجيك او نيفو دو لا كونجوغيزون دو فيرب. باغ اكزومبل عندنا لا كونجوغيزون دي فيرب في لامبارفي مع في لو باسي كومبوزي، كنلاحظوا انهم عندهم نفس لي تيرمينيزون. دونك المتعلم ما كيقدرش كيدير واحد لا كونفيزيون اونتر لي سون ديال اي مع اي. دونك المتعلم كتوقع له واحد كيخلط بيناتهم، يعني كيخلط بيناتهم، ما كيعرفش واش هذا امبارفي واش هذا باسي كومبوزي، باسكو لي تيرمينيزون ديالهم كيتشابهوا في النقل. لي بروبليم دوردر سانتاكسيك. دوردر سانتاكسيك يعني هذه هما ديفيكولتي، يعني صعوبات عندها علاقه بلا ستركتور ديال لي فراز. لا ستركتور ديال لي فراز يعني اللي متداول ان لا فراز كتكون فيها لو سوجي بلس لو فيرب بلس لو كومبليمون. وايضا كاينين لا ستركتور ديال لي فراز كنلقاو فيهم سوجي بلس كومبليمون بلس فيرب ou verbe plus sujet plus complément. اذا المتعلم مثلا اذا ما لقاش في لا فراز sujet plus verbe plus complément، فكيوقع عنده واحد الصعوبات انه يفهم لنا المعنى ديال لا فراز. وايضا هو مولف انه يشوف لا فراز انها فيها sujet verbe complément. اذا عطيتي زعما دي فراز لي لا ستركتور ديالها بحال هذا الشكل هذا ولا مثلا هذا الشكل هذا، كيلقى صعوبات في الجمله. الان غادي نشوفوا دي بروبليم دوردر ليكسيكال. يعني دي بروبليم دوردر ليكسيكال هما صعوبات عندها علاقه بالفوكابيلير، يعني بفهم المعنى ديال الكلمات. وكيفاش غادي نعالجوا هاد لي بروبليم هذا غادي نشوفوها في هاد الحصه هذه، غادي نشوفوها في هاد الاسئله هذه. اذا في هاد السؤال قالوا لنا identifier deux difficultés d'ordre lexical et deux autres de type syntaxique، يعني وعليها 6 ديال النقاط. اذا كما شرحت لكم لي ديفيكولتي دوردر ليكسيكال هما صعوبات عندها علاقه بفهم بعض المفردات وبعض الكلمات. اما بالنسبه لي ديفيكولتي دو تيب سانتاكسيك هما صعوبات متعلقه بلا ستركتور مع لوردر ديال لي مون في اون فراز. المتداول والمعروف انه الجمله الفعليه في اللغه الفرنسيه كتكون من كيسبق لو سوجي عاد لو فيرب عاد لو كومبليمون دوبجي ديريكت. المتعلم اذا ما لقاش هاد لا ستركتور هادي
كيلقى صعوبات انه يفهم النص او لا يفهم الجمله الى غير ذلك. اذا الان غادي نشوفوا التصحيح ديال هاد السؤال ديال donner des difficultés d'ordre lexical. difficulté هي الصعوبة، مثلا صعوبة à comprendre la signification du mot par exemple inoubliable par exemple émotion إلى غير ذلك. إذا غادي نجيو هنايا باش نجاوبوا على هاد لا كيسيون، غادي نجيو للنص، غادي نشوفوا أي مفرد أو لا أي كلمة كنلقاو أنه صعب أن المتعلم ديال المستوى السادس ابتدائي صعب باش يفهمو. بحال باغ اكزومبل ها هي inoubliable، باغ اكزومبل عندنا فاسيني، ها هي فاسيني اوسي حتى هي صعيبه شويه ان المتعلم يفهمها. عندنا ايضا ايموسيون، عندنا ايمونس، عندنا دي تيسو، عندنا بيمونتي. دونك يعني اي مفرد كتلاحظوا او لا كتلقاو انه صعب فكديروه في هاد دي ديفيكولتي دوردر ليكسيكال. اذا حنا عطينا دو ديفيكولتي دوردر ليكسيكال اللي هما انوبليابل مع ايموسيون. الان غادي نشوفوا دو ديفيكولتي دوردر سانتاكسيك. باغ اكزومبل جي غاردي دو لا لوميير بوكو دو لوميير. هنايا المتعلم غادي يلقى صعوبة انه يفهم يعني هاد الجملة هادي، نظرا لانها كتكون من مجموعة من لي سبستيتيون. نشوفوا جملة اخرى autre difficulté les touristes eux venaient souvent en voyage organisé. ايضا هنا المتعلم غادي يلقى صعوبة انه يفهم هاد لافراز هادي، نظرا لان لا ستركتور ديالها مختلفة. هنايا لي توريست فاصلة، غالبا لو سوجي كيكون حدا لو فيرب. هنا اذا تلاحظوا هنا عندنا فاصله، اذا المتعلم غادي سيجد صعوبه في فهم هذه الجمله. اذا ننتقل الان للسؤال رقم 2 اللي هو montrer comment vous procéderez pour traiter chacun de ces difficultés avec les élèves. parfois غادي تلقاو traiter، parfois غادي تلقاو remédier. يعني لا remédiation هي المعالجة ولا تريتمون. هادو جوج ديال المصطلحات دائما كيتطرحوا. يعني هاد السؤال كيجي مور هاد السؤال ديال لي ديفيكولتي. مثلا كيقول لكم متعلم لقى واحد الديفيكولتي في مثلا هنا ولا هنا، السؤال الثاني مباشرة كيعطيكم كيفية معالجة او لا كيفية هذا الخطأ. هذا كيتعطى سواء في اللغة الفرنسية ولا العربية ولا النشاط العلمي الرياضيات. يعني هذا السؤال دائما كيتطرح في الديداكتيك ديال اي مادة. اذا بوغ غوميدي هاد لي ديفيكولتي هذه عندنا بالنسبة لي ديفيكولتي دوردر ليكسيكال. باغ اكزومبل on va vérifier le sens du mot dans le dictionnaire. يعني غادي نقلبوا على المعنى ديال الكلمة في الديكسيونير. هذا يعني واحد السبل لمعالجة هذيك الصعوبة. ولا باغ اكزومبل va donner la synonyme ou l'antonyme du mot. يعني غادي نعطيو المفرد لهذيك الكلمة اللي لقى فيها المتعلم صعوبة، او لا مثلا الانتونيم اللي هو الضد ديال هذيك الكلمة. انتبهوا اصدقائي، هاد السينونيم مع الانتونيم ضروري خصكم ترجعوهم لانهم كيتطرحوا بزاف في اللغة الفرنسية، سواء في الشق يعني المتعلق بالمعارف او لا الشق اللي متعلق بالديداكتيك. راجعوا لي سينونيم داير، دونك هادو كاملين راجعوهم. وبالنسبة للصعوبة المتعلقة بالتيب سانتاكسيك، مثلا غنديرو ايدونتيفي لي كونستيتيون دو لا فراز. يعني غادي نطلبوا من المتعلم انه ايدونتيفي لنا لي كونستيتيون دو لا فراز. مثلا هاد لا فراز هادي غادي نقولوا ليه ورينا فينا هو لو جروب فيربال، فينا هو لو جروب نومينال، باغ اكزومبل فينا هو لو سوجي، فينا هو لو فيرب، لو كومبليمون دوبجي الى غير ذلك. هاد يعني التقسيم ديال الجمله كيمكن المتعلم انه يفهم المعنى
ديال الجمله. اذا في الحصه المقبله ان شاء الله غنشتغلوا على هاد السؤال هذا، والذي يقول pour assurer l'articulation lecture-écriture, vous choisissez l'exploiter le texte étudié en lecture pour une activité de production écrite. Donc غتكون عندنا واحد l'activité de production écrite. Proposez un scénario pédagogique pour la mise en œuvre de cette activité en tenant compte des indications suivantes. Définir l'objectif d'apprentissage. انتبهوا لهاد المسألة، les objectifs d'apprentissage كيتعطاو في أي activité كما بغاتو تكون، لذلك ركزوا مزيان وعقلوا على objectif d'apprentissage، أهداف التعلم. السؤال الثاني mentionner les étapes méthodologiques à suivre en précisant pour chacun d'elles les activités de l'enseignant et les tâches de l'élève. دونك هنايا المطلوب أننا ندير واحد الجدادة من خلالها غادي نبينوا المراحل المتبعة، وأيضا من خلالها غادي نبينوا لاكتيفيتي أنشطة المدرس وأنشطة المتعلم. اذا ان شاء الله تعالى في الحصه المقبله غادي نشتغلوا على هذا السؤال. ما تنساونيش باللايكات وبالتشجيعات وبلي كومونتير، ما تنساوش تبارطاجيو القناه مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش تخليو ليا كومونتير